Young feller. You want I should freeze or get down on the ground? Get down on the ground. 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 رجعتي هذه المرة رجعة غريبة، ككلب وضابط نفسه يكون عندي تأديبه. غناء عن ثاني من السهل تركيبه، تلقاني بقسم التحديات مسوي مصيبة. اللي قرب يجرب بدون تفاهم انا اقتله. لازم تعرف اني the Midwest killer killer. شك شك مسكتك محطم لك انا نفسك، شلون تبي تتحداني لك بس على بختك. اسمع، اسلوبي يخدع اللي مثلك، لا يحاول يقرب خليه يقنع. اللي بيني وبينك there is تأثير كبير. الشحط بال rappers والدسات انا بيها خبير. انا مو مثلك يا طيز انهز من كلمة نغزة. روحوا اسألوا عني الحمار اللي صار حكم على نفسه هو وخشمه. الغلبة جنة 10 طوابق، تشمر على الكل وانا عندي الك سوابق اللي تخلي بالكامل خلايا عقلك يدمر. انا ال godfather اللي غصبا عن ابوك اتكبر واتامر. So what you gonna do right now, do your thing؟ بس بعد خلتك ترفع to the real king. Mr. Bang Bang, you can check my rank. A shank when I make me angry, I kill the motherfucker, but it was a prank. Wrong way team. نرجع من جديد. ونعيد الماضي الأليم. نرجع من جديد. منو راح يطلع سليم؟ اذا تيهني تلقاني بقسم التحديات. انا راجع من جديد اسوي انواع الازمات، احرق ام الساحه كلماتي وضرباتي. ناس فاشله بالمستوى وتقلد حركاتي، كل واحد فيهم مسك المايك وقام يمسلت، ويوم تصير صدق يعوفك ويفلت، ما يدري شنو يسوي، مثل الكلب بس يعوي. يعني يعوف كل الاجواء ويجي يعكر جوي، يعني يعوف كل الاجواء ويجي يعكر جوي. تشوف الساحه العراقيه نست لما نبتعد، لما نرجع الحماس. يعني يا حياتي استعد للمشاكل والقضايا، مدام اكو مشاكل هي يعني اكو ضحايا. خطط المعركة رسمها بخط عريض، يعني بمجرد لحظات انا نزلك للحضيض. هجماتي بالدسات نهايتها الانتصار، عندي اسلوب وكلمات تخليني من الكبار. انا شن الحرب، دفاعاتي هجومية، تشوفني متقدم بالخطوط الامامية، الخطوط الامامية. Wrong way team, you faggots. Shake, shake. Hell yeah, I'm back. Infinity. قسم الساحة أصلا ما تسوى بدون ال Wrong Way idea.